Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la 5e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une lecture et compréhension de l'unité didactique numéro 2. Lire un texte à caractère informatif, action solidaire, dans les pages 44 et 45. Donc on passe à la page 44. Donc nous avons un texte, sous-titre les actions solidaires. Donc on va commencer par lire ou bien répondre aux questions avant la lecture. J'observe et je découvre. Observe la photo bien, le titre et le texte. يعني شوف مزيان الصورة وفي le titre وفي le texte. Donc هذه هي الصورة، هذه هي l'image مكتوبة فيها دون، هذا le titre وهذا le texte. Donc la première question, à ton avis, de quoi va parler le texte? Donc عماد سيتحدث النص في نظرك. Donc هنايا بطبيعة الحال le texte peut-être donc va parler donc donc le texte va peut-être parler d'un don. يعني يقدر غادي يتكلم على لو دون، لان شفنا في الصوره دون، كلمه دون يعني تبرع، يقدر بعض التبرعات لشي اشخاص معينين. دونتريد يقدر غادي يتحدث على اون اونتريد يعني تكافل اجتماعي، او بيان ديشونج ديال مصالح، ديشونج ديال لي زيد يعني مساعدات متبادله. دونك هذا يعني الصورة عندها une indication بأن هناك مساعدات غتقدم. Donc la deuxième question, de combien de paragraphes se compose ce texte? Donc غادي نشوفوا le paragraphe. Donc كاين عندنا واحد، هذا c'est un chapeau. عندنا le paragraphe الأول والثاني والثالث والرابع. Donc il y a 4 paragraphes. Donc le texte se compose de 4 paragraphes. Le texte se compose de 4 paragraphes. La troisième question, comment s'appelle le court texte en italique après le titre? À quoi sert-il? إذن هذا le petit texte هذا اللي كيكون من مور التكست، من مور لو تيتر عفوا، شنو كيكون بواحد الخط مائل، الكتابة ديالو مائلة. دونك أكوا سيغتيل وسميتو، دونك هو الاسم ديالو. إذا سبق دازت عندنا هاد لا كيسيون هادي، دونك كنسميوه ان شابو. دونك لو تكست en italique s'appelle un chapeau. À quoi sert? Il sert à donner une idée. يعني كيعطينا واحد الفكرة على المحتوى ديال النص، بحال الفكرة العامة. Un résumé sur le texte à étudier، يعني عاوتاني كيعطينا واحد الملخص بسيط على عما سيتحدث عنه النص. Donc quatrièmement, as-tu déjà entendu parler de la Convention internationale des droits de l'enfant, la CIDE? واش سبق ليك سمعتي يعني حول الاتفاقية العالمية لحقوق الطفل اللي كنسميوها la CIDE. Donc c'est un texte. Donc هاد الاتفاقية شنو هي؟ عبارة عن نص international يعني عالمي sur les droits des enfants, tous les enfants du monde. يعني هاد لا كونفونسيون كتهم جميع اطفال العالم وما كتميزش بيناتهم بين يعني في العرق ولا النسب ولا الحسب ولا. دونك كتعطيهم الحقوق ديالهم كاملة كيفما كان نوعهم. إذن هذه هي la Convention internationale des droits de l'enfant. Donc maintenant on va lire le texte.
action solidaire أعمال تضامنية. Au Maroc, un séjour sous le signe des droits de l'enfant. في المغرب جولة تحت شعار حقوق الطفل أو حقوق حقوق الطفل يعني sous le signe يعني تحت الشعار. en octobre في شهر أكتوبر 5 enfants bordelais يعني 5 ديال الأطفال بوردولي هي نسبة إلى بوردو الفرنسية يعني مدينة بوردو الفرنسية. واحد الإنسان كينتمي لبوردو كنقولو سي ان بوردولي بحال واحد كينتمي لكازا كنقولو كازابلانكي وهكذا. دونك 5 enfants بوردولي يعني 5 د الأطفال من بوردو du mouvement copain du monde. Donc du mouvement copain du monde يعني حركة أصدقاء العالم. ont partagé تقاسموا pendant une semaine خلال أسبوع le quotidien de leurs camarades marocains يعني يومية أصدقائهم المغاربة أو لا الحياة اليومية ديال أصدقائهم في المغرب. يعني بحال غادي يعني غيعيشوا يعني واحد اللحظات مع أصدقائهم المغاربة. دونك هذا هو l'objectif ديال هذا النص هذا. دونك ils se sont rencontrés cet été à Bordeaux. إذا تلاقاو في هذا الصيف هذا في مدينة بوردو الفرنسية. علي ياسمين فردوس محمد جميلة. دونك هنا عندنا 5 ديال الأطفال ودي الأسماء نتاعهم مغاربة âgés de 11 à 14 ans يعني الأعمار ديالهم تتراوح بين 11 و 14 سنة. ont eu la chance de venir passer 2 semaines en Aquitaine. إذا كان عندهم الحظ أنهم يدوزوا 2 ديال الأسابيع في هاد Aquitaine et une journée à Paris cet été. ويوم واحد النهار في مدينة باريس الفرنسية في هذا الصيف هذا. 2 mois plus tard c'est à leur tour de recevoir يعني دازت عاوتاني من بعد ما داز 2 الأشهر شهرين جا الدور ديالهم باش أنهم هما اللي غادي يستقبلوا وغادي يستضفوا leur ami français. donc c'est à leur tour جاء دورهم لاستقبال واستضافة الأصدقاء نتاعهم الفرنسيين. شكون هما الأصدقاء الفرنسيين؟ donc on dit تيبولت ماري إلواز كامولا et ناريمان. دونك هادو 5 مقابل 5 هنا 5 هنا. إذا 5 فرنسيين و5 مغاربة. donc à leur descente de l'avion يعني خلال نزولهم من الطائرة ils sont accueillis par une délégation de l'association IFLAN. تم استقبالهم من طرف donc la délégation de l'IFLAN dont le siège est à ورزازات. يعني هو بحال الوفد نتاع الجمعية ديال إفلان. هذه جمعية اسم ديالها إفلان dont le siège est à ورزازات. يعني لو سياج يعني المحطة كانت في ورزازات. très vite بسرعة les voilà plongés dans le quotidien de leurs camarades. donc ها هما يعني صبحوا مع يعني لو كوتيديان في يوم مع حياة يومية ديال أصدقائهم grâce au rituel du thé.
دونك في طقوس يعني ديال الشاي ريتويل يعني لي فوالا بلونجي دون لو كوتيديان يعني ها هما ولي فوالا ستادير ها هما يعني شكون هاد الخمسه ديال الفرنسيين نغمسوا وندمجوا مع الاصدقاء الحياه اليوميه ديال الاصدقاء نتاعهم حول يعني واحد الطقوس ديال الشاي يعني كيشربوا معهم اتاي ابري 7 اور دو بيس يعني بعد ما ركبوا سبعة ساعات في لو بيس الحافلة. Donc ils arrivent enfin dans le douar. إذن في الأخير وصلوا للدوار. هذا الدوار سميتو تيريغويت تيريغويت سيتيي à 300 كيلومتر دو مراكش. إذن هاد تيريغويت كتواجد 300 كيلومتر بعيدة على مدينة مراكش. أنيغارات هذا واحد الشخصية responsable de la mission. إذن أنيغارات هو المسؤول دونك هو المسؤول على هاد لا ميسيون ستادير هاد المهمة. دونك هنايا il s'agit la mission هي un voyage organisé pour des actions solidaires. يعني هنايا هاد لو فواياج اللي مخصص لهذه الأعمال يعني هاد المهمة يعني هو مسؤول عليها. informe sur le déroulement de la semaine. إذن غادي يخبر على كيف مر الأسبوع. Donc vous allez découvrir comment vivent les enfants d'ici. إذن غادي تكتشفوا كيفاش كيعيشوا الأطفال هنايا. Et surtout agir comme des copains du monde. وكذلك خصكم يعني تفاعلوا comme أصدقاء العالم. En imaginant des projets de solidarité. وأنتم تفكرون وتتخيلون المشاريع ديال la solidarité يعني ديال التضامن. Comme vous l'avez fait pour financer. إذن كما درتو باش مولتو votre voyage السفر نتاعكم et pour collecter des fournitures scolaires. وكذلك باش تجمعوا المستلزمات المدرسية والأدوات والمعدات المدرسية. دونك دابا هنايا هاد لابارتي كتكلم على يعني الوصول ديال هاد الخمسة ديال الأصدقاء العالم اللي هما فرنسيين لي بوغدولي بخمسة إلى المغرب. دونك دابا غنشوفوا الباراغراف الآخر اللي غادي يتحدث على لا ديستريبيسيون دو فورنيتور سكولير يعني التوزيع ديال الأدوات والمعدات واللوازم المدرسية. دونك ديستريبيسيون هي التوزيع. كيفاش غتتم عملية التوزيع؟ طون فور دو لا ميسيون كوبان دي موند يعني الوقت نتاع هاد البعثة أولا هاد البعثة نعم البعثة يعني ديال هاد لي كوبان دي موند les actions pour l'éducation يعني أعمال من أجل التعليم والتربية. chargé de plusieurs cartons de fourniture يعني محملين بواحد مجموعة لي كارطون. هذا كارطون هذا اللي فيه لي دون دو فورنيتور سكولير يعني واحد المجموعة ديال الكرتونات يعني علب فيها لوازم مدرسية كوليكتي avant leur départ يعني تجمعات قبل ما يديروا الديبار. ils se sont rendus dans l'école دايت غمات إذن donc ils se sont rendus يعني توجهوا إلى مدرسة أيت غمات un village près ديال تيريغويت. إذن حنا قلنا بأن تيريغويت هي واحد الفيلاج كيتواجد 300 كيلومتر بعيد على مدينة مراكش. أيت غمات كاينة في هاد لو فيلاج ولا حداه. عارفين المدارس ديال القرى كتكون بعيدة على الفيلاج شوية. فوزيا بركام et Sévérine Sève deux accompagnatrices
إذن هادو جوج ديال البنات مصاحبات ومرافقات بينيفول، يعني متطوعات، مرافقات ومصاحبات bénévoles offrent les dessins réalisés، يعني أعطاو الرسوم التي تم إنجازها par les élèves de l'école ديري. دونك هاد ليكول هادي غتكون أبوردو. نعم، إذن خداو واحد المجموعة ديال الرسوم وعطاوهم المدرسة ديال أيتغمات. لوغ سوي، الأمل ديالهم est de mettre en place une correspondance، يعني الأمل ديالهم أنهم يديروا واحد لا كوريسبوندونس، يعني واحد لا كوريسبوندونس سيتادير إيشونج، واحد ليشونج، يعني تكون واحد التبادل ديال يعني ديال الرسائل وديال دونك غادي تبدا يعني التواصل، يعني لا كوريسبوندونس التواصل بين المدرسة الفرنسية والمدرسة المغربية اللي هي أيتغمات. entre les écoles de Bordeaux et du Maroc، بين مدارس بوردو ومدارس المغرب. فوزية سيفيرين، إذا فوزية وسيفيرين مرافقات. أني قلنا هو الريسبونسابل ديال هاد، هو المسؤول على هاد المهمة هادي. بريزونت لو موفمون كوبان دي موند، غادي يقدموا هاد الحركة اللي سميتها كوبان دي موند، أصدقاء العالم، حركة أصدقاء العالم. devant 5 classes، قدام 5 ديال الأقسام. et expose le sens de cette mission، وغادي يعرضوا le sens، يعني شنو الهدف والمعنى من هاد لا ميسيون هادي، هاد البعثة هادي اللي جات. une jeune écolière marocaine lit un texte، إذن واحد التلميذة مغربية غادي تقرا النص sur l'amitié en France، على الصداقة الفرنسية. Donc voilà tout ce qui concerne le texte. Donc on passe aux questions. Donc غنمشيو la page 45. Donc je lis et je comprends. À quelle occasion les enfants marocains et français se sont-ils rencontrés؟ إذا بأي مناسبة يعني هاد les enfants marocains et les français تلاقاو. إذا donc les enfants marocains et français sont rencontrés en France، يعني المغاربة والفرنسيين تلاقاو في فرنسا et au Maroc dans le cadre d'échanges de voyage entre deux associations. Copains du monde، يعني حركة أصدقاء العالم، et إفلان sous le signe، تحت شعار les droits de l'enfant. إذن هادو جوج جمعيات تحت شعار حقوق الطفل. إذن تم الالتقاء والتواصل بين هاد الأطفال المغاربة والأطفال الفرنسيين. Donc la deuxième question, que remplace le pronom il souligné dans le premier paragraphe et le deuxième paragraphe. Donc هنا رجعت للباراغراف غادي تلقاو بأن هنايا il هاد il هادي وهاد il هادي شنو كترومبلاسي وهادي شنو كترومبلاسي. هنا المقصود لي زونفون ماروكان وهادي لي زونفون فرونسي بوردولي. Donc il remplace les enfants marocains dans le premier paragraphe. إذن في البروميير باراغراف كترومبلاسي لي زونفون ماروكان، وفي لو دوزيام باراغراف كترومبلاسي لي زونفون فرونسي ديال بوردو. Donc la troisième question, quelle information Annie Gara donne-t-elle aux enfants؟ شنو هي المعلومات اللي عطات أني غارا اللي سميناها المسؤولة على هذه المهمة هذه؟ شنو هي المعلومات اللي عطات الأطفال؟ Donc Annie Gara informe les enfants français du programme de la mission et de leur demande rester polis. إذن عطاتهم دي زانفورماسيون على أساس هاد البعثة هادي وعلى حساب هاد المهمة هادي، ثم لور دوموند وطلبات منهم أنهم يبقاو
مؤدبين. Donc, la quatrième question, quelles sont les trois actions menées dans le troisième paragraphe? Explique-les. إذا شنو هما ثلاثة ديال المهمات أو الأعمال اللي تم يعني اللي تم الإنجاز نتاعهم في التروازيام باراغراف. Donc, la première action هي l'arrivée à l'école d'Aïtغمات، يعني الوصول إلى مدرسة أيتغمات. ثم لا ديستريبيسيون ديال لي فورنيتير سكولير، يعني تم توزيع اللوازم المدرسية. ثم بريزونطاسيون دي ديسان ديسيني aux élèves ديال ليكول ديري أبوردو، يعني تم تقديم داك الرسومات التي صيبوها تلاميذ هاد المدرسة الفرنسية لتلاميذ أيتغمات. Donc on passe donc la question suivante, qui a lu un texte en français, pourquoi? إذا شكون اللي قرا داك التكست في الآخر ديال الباراغراف إلى دونك هنايا سي une écolière marocaine هي اللي قرات داك التكست sur l'amitié. Donc c'est une jeune marocaine يعني تلميذة مغربية هي اللي قرات داك لو تكست en français pour orner les invités ولا honorer pardon pour honorer les invités. إذا هنايا يعني كرموا الحاضرين. دونك هذا الشيء علاش هي يعني داك لا جون ماروكان قرات داك النص باش تكرم به الحاضرين اللي هما الفرنسيين. Donc je passe à Julie et j'écris où sont partis les enfants marocains. إذا فين مشاو الأطفال المغاربة. دونك الأطفال المغاربة مشاو في البداية. دونك دابا خصنا نرجعو عاود للبداية ديال النص. Ils sont partis en France. يعني في البداية مشاو لا فيل دو بوردو يعني في واحد الصيف واحد ليتي. Donc par quel moyen de transport les copains de monde arrivent-ils au douar Tiriguit? Donc Tiriguit. Donc les petits copains du monde ont pris l'autocar pour aller au douar Tiriguit. Donc هنا خداو الكار باش يوصلوا لهاد الدوار هذا. ماشي منين جاو من فرنسا للمغرب، منين جاو من فرنسا للمغرب جاو في الطائرة، ولكن مني بغاو يمشيو لهذا الدوار ركبوا في الكار. Quel est le souhait des élèves de l'école d'Eri à Bordeaux? إذا شنو هو الأمل نتاع هاد التلاميذ هاد المدرسة الفرنسية؟ دونك الأمل نتاعهم ils souhaitent correspondre entre les écoles du Bordeaux et du Maroc. يعني الأمل نتاعهم هو أنه تكون واحد التواصل بين المدارس الفرنسية والمدارس المغربية. Donc la quatrième question relève un des droits de l'enfant respecté dans le texte. Donc هنايا غادي نخرجوا واحد الآخر واحد لو droit. Donc le droit à l'éducation هو الحق اللي يعني محترم في النص. Donc les droits à l'éducation. Exemple, donc هنايا قال لك ajoute deux autres droits que tu connais. جوج حقوق. إذا كاين حق في الصحة droit à la santé و droit à la protection يعني droit حق في الرعاية والحماية. دونك أما الحق اللي كيتكلم عليه هنايا النص هو حق في التعليم، لأن هنايا كاين يعني بحال كيحقوا واحد الحق ديال التعليم بواسطة توزيع لا ديستريبيسيون ديال les fournitures scolaires. Donc on passe à Je m'évale. Quelle ville française les enfants marocains ont-ils visité? شنو هما المدن الفرنسية اللي زاروها المغاربة التلاميذ الأطفال المغاربة؟ دونك زاروا بوردو، مدينة بوردو الفرنسية وباري، ولكن باري دوزو فيها غير une journée. D'accord? Donc la deuxième question, pourquoi les enfants français sont-ils venus dans le douar de Tiriguit? علاش الأطفال الفرنسيين جاو لهذا الدوار ديال Tiriguit؟ Donc pour voir une école marocaine et remettre إذا باش يشوفوا إذا
باش يشوفوا. Donc les enfants français sont venus dans le douar de Tiriguiout pour voir une école marocaine, باش يشوفوا واحد المدرسة مغربية, et remettre des fournitures scolaires à l'école dans un geste de solidarité. إذن باش يشوفوا هاد المدرسة وفي نفس الوقت غادي يوزعوا لا ديستريبيسيون ديال لي فورنيتور سكولير على التلاميذ, يعني راح عطيهم حق في التعلم, وكذلك في إطار ما يسمى بالتضامن. Donc les élèves de Bordeaux souhaitent-ils correspondre seuls avec les élèves de Ouarzazate؟ واش هاد les élèves بغاو يتواصلوا فقط مع التلاميذ ديال ورزازات ديال تيريديوت؟ لا, دونك هما بغاو يتواصلوا مع لي زيكول ديال المغرب كامل. دونك نو, ils souhaitent correspondre avec toutes les écoles du Maroc. داكشي علاش جابوا لي ديسان وعطاوهم لتلاميذ تيريديوت. Donc la quatrième question, penses-tu de ces rencontres entre les enfants de différents pays؟ واش يعني كتعتقد بأن هاد الالتقاء بين أطفال من مختلف يعني من مختلف بقاع العالم, يعني هنايا غادي تعبر واش يعني واش كتعتقد بأن هاد الشيء غادي يتحقق بيان سور اونتر. دونك وي دونك سي بوسيبل, سيرتو دابا مع يعني التواصل الاجتماعي, يعني منصات ديال التواصل الاجتماعي, دونك هادشي ممكن. دونك سي بوسيبل, دونك هنايا اون فادير سي بوسيبل. Donc la question suivante, que signifie le mot solidarité pour toi؟ ماذا يمثل أو إلى ماذا يرمز هاد كلمة تضامن بالنسبة لك؟ إذن دونك بالنسبة ليا solidarité يعني سي دي بارتاج, سي دي بارتاج, entraide. إذن هذا هو المعاني ديالو, تكافل, تقاسم, يعني عندنا شي حاجة زوينة كنتقاسموها مع الآخرين, عندنا يعني شي حاجة باش نساعدوا الآخرين. دونك هنا كيبان, دونك هذا هو لو مو ديال التضامن. دونك فوالا tout ce qui concerne هاد لا séance. Les actions solidaires, page 44-45, mes apprentissages de français, 5e année primaire.